أكيد حتثير الجدل، حتكون عن الفراغ العاطفي، فقد تكون زوجة وأما وابنة ومحاطة بمقربين كثر، إلا أن شعور الفراغ العاطفي قد يتسلل إلى قلب المرأة كاللص ويتركها في معاناة أليمة. لماذا يحصل ذلك وكيف يمكن تخطي هذا الشعور البشع؟ للإجابة تنضم إلينا من جدة كالعادة استشارية الأسرة الدكتورة زهرة المعبي. صباح الخير دكتورة، دائما يعني بنكون ليكي وحشة. يا صباح الخير يا مهيرة، وأنت كذلك الأمر كمان ليكي وحشة يا سارة. الله يخليكي. صباح الرضا والنور. تسلمي. بعدين على فكرة يا مهيرة كمان أنا لابسة أخضر. والله طيب كويس. يلا انت كمان داعمه للاسواق العربيه. طيب دكتوره، خلينا مبسوطه. خلينا نبدا مع موضوع المراه المتزوجه وكيف تصاب بحاله الفراغ العاطفي. هل هو امر لا مهرب منه، انه بعد مرور عدد من السنين لازم تمر بمرحله من الفراغ العاطفي وينقطع التواصل مع زوجها؟ يعني ممكن نغير المقوله، نظره فابتسامه فموعد فزواج ففراغ عاطفي، يعني هل هي أمر يعني مفروغ منه؟ لا لا لا، ما هو محتوم، لا ما هو محتوم، بالعكس. هذا الفراغ العاطفي متى يجي الفراغ العاطفي؟ لما يكون في فجوة أو جفوة كبيرة بينها وبين الزوج أو بينها وبين أسرتها. لكن المرأة يعني بكونها يعني هي مدبرة البيت، هي رئيسة البيت، هي ست البيت، هي الكل في الكل، ما يجيها فراغ عاطفي يعني إلا من ناحية لما يكون زوجها بعيد عنها. أما هي حياتها مع أولادها، حياتها داخل أسرتها مع أحفادها، تحتويها يعني كل حياتها كلها داخل يعني محاطة بالعاطفة وبالحب، فيما عدا علاقتها بينها وبين زوجها. إذن الرجل بحسب كلامك هو المسؤول عن هذا الفراغ العاطفي. أيوة بالضبط. ايوه، خليني العب دور يعني كمان المحامي حق الرجل كمان ممكن يجي يقول لك انه ايش كالكلام الفاضي هذا، ايش كلام الافلام هذا، انا حقعد طول الوقت اطبطب عليك، اقول لك يا حبي يا روحي يا اجمل امراه في العالم، يقول لك هذا كلام فاضي يعني. أيوة كمان ايوه، وانت المفروض تشعري بحبي من تصرفاتي. لا بالعكس، لابد المراه بطبعها حتى لو كانت جده عجوزه على عكاز تحب الطبطبه وتحب الكلام الناعم وتحب الكلام الحلو وتحب انه يحتويها ويكلمها ويداريها ويدلعها. ايش فيها؟ ما فيها حاجه. لما يجي يقول لها يا ام العيال كيف حالك، ايش اخبارك، ايش مسويه؟ لا هي تعرفي لما حيقول يا ام العيال هذه يا دكتوره حيقتل الرومانسيه يمكن من الاساس، فيمكن بلاش ام العيال. خلينا حبي وحياتي وبس. حبي وحياتي هذه لما يكونوا في مرحله الشباب، اما بعد مجرد ما يكبروا هم يخجلوا. اصل هي ليه يخجلوا يا دكتوره؟ ليه يخجلوا؟ الرجال الشرقيين عاده يخجلوا يعني انهم يتبادلوا كلام الحب والهيام والرومانسيه مع زوجاتهم بعد ما يكبروا، يقول والله يعني هذا الكلام نخليه للشباب للمراهقين، اما نحن وصلنا الى طور النمو وطور النضج، فافضل لهم. كيف يعبر عن مشاعره يا دكتوره؟ كيف يعبر عن مشاعره ويمنع الفراغ العاطفي من حصوله؟ هو بالاحتواء، يحتويها. لما نيجي يقول لها تعالي جنبي يا ام عيالي يا ست بيتي يا تاج راسي، تسوى الدنيا باللي فيها، يا ريته يقولها. ويا ريته يقولها، احنا نبغاهم يقولوها. طيب حلو، بس يا دكتوره كمان يعني سيبيكي من الرجال، احيانا الرجال مهما دحين سمعوا هذا الكلام ما راح يتغير. ايش ممكن المراه تعمل اذا هي شاعره بهذا الفراغ العاطفي عشان تملى حياتها؟ اولا هي تحتوي حياتها بنفسها، يعني لا تحوج نفسها انها تشحت الحب او انها تتسول منه العاطفه والحنان. هي لازم تكون عايشه في كنف من الحب داخل اسرتها مع اولادها مع بناتها مع احفادها، بينها وبين نفسها، تحب نفسها، تعطف على نفسها، تهتم بصحتها، تهتم بمستقبلها، تهتم بحياتها، تحب نفسها. أنا تردد بينها وبين نفسها أنا أحبني، أنا أحبني. إذا الإنسان حب نفسه بعدين يستطيع إنه يوزع الحب أو يوزع العاطفة للناس اللي حواليه. يعني تشغل نفسها، كانت فاقدة الحب في بينها، يعني تشغل نفسها وتحط نفسها بجو من المحبة.
طيب بالضبط دكتورة، بشكل سريع كمان في احصاءات، في احصاءات مخيفه انه اغلب النساء اللي بيرتكبوا جرائم فادحه اغلبها بتكون انتقام من الزوج هم فاقدات للحنان او باحثات عنه، فكيف اصلا انه هي تحس انه هي ماشيه على او ممكن تصل لهالمرحله؟ شو هي العلامات او كيف ممكن تتصرف في هالشأن؟ اولا شوفي، هي اذا حاطت نفسها حياتها بالحب وبالعاطفة، ما تنظر إلى حنان الرجل إلى عاطفته. حنان الرجل وعاطفته يأتي أخيرا. ليه؟ لأنه هو داخل الأسرة، هو عايش معاه داخل الأسرة، لكن تحتويه برضه. هي تمد له يد المساعدة، يد المعونة، تطبطب عليه، تسمعه كلمات ظريفة لطيفة. في بعض الزوجات للأسف الشديد لما يكبروا يصير بينهم جفوة، يعني هو ينام في غرفة وهي تنام في غرفة. أي تقارب عاطفي هذا بينهم؟ أي تقارب عاطفي هذا؟ والله دكتورة يمكن لما يكون بيشخر هذا هو الحل الوحيد يعني عشان بقاء العلاقة يعني الزوجية بينهم. سيمفونية. لا بالعكس، يا سيمفونية. لا يا دكتورة بالغتي فيها، هذه سيمفونية صار الشخير. لا والله العظيم إنها تفتقده، صدقيني انها تفتقده، صدقيني. طيب صحيح، الله لا يحرم احد من شريك حياته، بس خلينا نتكلم سواء يشخر او ما يشخر. بس خلينا نتكلم دكتوره عن موضوع الرومانسيه بشكل عام. يعني صحيح مهم انه الرجل يكون عنده رومانسيه مع المراه وكلام يعني كمان كده يعني يطبطب عليها فيه، لكن تعتقدي انه الافلام والاغاني والحب والحنين والقصص العاطفيه هذه كمان خربتنا؟ هل غيرتنا، خلتنا نبغى رومانسيه اكثر من اللازم؟ لا بالعكس، يعني المشاعر ما لها سن محددة ولا لها وقت محدد، ولا هي المشاعر ما هي محتاجة يعني انها معونة من الخارج عن طريق اغاني، عن طريق افلام، عن طريق مسلسلات. لا ابدا، العاطفة زي ما قلت لك هي تنبع من الداخل، من القلب. لا يمكن اني انا استقي محبتي او اعطي محبتي لغيري من خلال اغنيه سمعتها او من خلال موقف. ايوه لا انا كان قصدي دكتوره كان قصدي دكتوره انه من قد ما مثلا بنشوف عمر الشريف وفاتن حمامه في الافلام كيف بيحبوا بعض في سيده القصر مثلا، بنقول يا سلام بدي هذا الحب العاصف كمان يعني، فخلى توقعاتنا غير يعني حقيقيه. لا طبيعي، يعني حياة الأفلام معروفة، الآن كلنا توعينا وعرفنا إنه هذا كله تمثيل في تمثيل. الحياة الطبيعية، الحياة المعيشية يتخللها الألم ويتخللها الحزن، يتخللها الحب، نعم. يتخللها الأنس، يتخللها المودة والرحمة. ممتاز. حتى ربنا سبحانه وتعالى لما جاء يعني يبغى يتكلم عن الزوج والزوجة في داخل الحياة قال وجعلنا بينهما مودة ورحمة، ما قال حب. صحيح، صدق الله العظيم. هذه تيجي مع الوقت. احنا بنشكرك على وجودك معنا وعلى هذه النصائح والنقاش. كانت معنا من جدة استشارية الأسرة الدكتورة زهرة المعبي، شكرا لك.